كنتي غادي في شي ممر طويل في شي عمارة ولا سبيطار بالليل وحسيتي بلي داك المكان خاوي اكثر من القياس، واحد النوع ديال الخوف كيخلي لحمك يشوك واخا ما كاين حتى حد حداك. في الانترنت كيقولوا بلي لا طحتي في البلاصة الغلط في الوقت الغلط تقدر تطيح وسط الحيط وتخرج في الواقع ديالنا. تما غادي تلقى راسك في the backrooms، متاهه لا نهائية من الغرف الصفراء وفين الوقت مقتول والخروج شبه مستحيل. كلشي بدا في ماي 2019، واحد الشخص مجهول حط صوره في منتدى ديال 4chan اللي معروف بزاف. الصورة كانت الغرفة كئيبه، الحيوط ديالها مصبوغين بواحد الصفر قديم، السجادة فازقه وفيها ريحه الغمال، وفوق كلشي كاين داك الصوت اللي كيبرزطنا ديال الضو اللي كيزنزن. هاد الصورة دارت ال buzz في العالم. علاش؟ حيت الالاف ديال الناس شافوها وقالوا جملة واحدة: انا فايت ليا كنت هنا، ما يمكنش. هاد الاحساس سموه العلماء بال liminal spaces، بلايص كنعرفوهم ولكن كيحسونا غريبين. الانترنت ما حبسش هنايا، الناس بداو كيبينوا الاسطورة كاملة وبلي ال backrooms فيها مستويات. المستوى الصفر هو هذيك المتاهة الصفراء اللي دويت عليها، تقدر تمشي فيها لمدة ديال شهور وما تلاقى حتى شي واحد، غير انت والصوت ديال الضو اللي كيبرزط. ولكن الا سمعتي شي صوت ديال خطوات وراك عندك الضو. حيت كيقولوا بلي كاينين كائنات كتسكن تما، كائنات بلا وجوه كيعيشوا على الخوف ديال الناس اللي تلفوا في ذاك الواقع. الاسطورة انفجرت اكثر في 2023 فاش واحد الدري عنده 16 عام سميتو كين بيكسلز صور فيديو قصير كيبان بحال بصح طاح تما وسط هاد الغرف وكاميرا قديمة. الفيديو جاب بزاف الملايين المشاهدات وخلى الناس يسولوا سؤال: واش هاد البلاصة هي الخلفية ديال الكون، بحال شي video game الا glitch راك كطيح في شي بلاصة ما خصكش تطيح فيها؟ واش الواقع ديالنا غير قشرة رقيقه الا تقبات غنلقاو راسنا في بلاصة اخرى؟ mais في الاخر ال backrooms ماشي غير قصة ديال الرعب، هي تجسيد واحد الخوف ديالنا من الوحدة واللا نهاية. كنبغيو كلشي يكون make sense، انه نفهموه. انا كتكون محبوس في مكان مألوف ولكن ما فيهش الروح، ما فيهش مخرج. ال backrooms عندها واحد التفسير مختلف تماما. ال backrooms كيمثلوا واحد الاماكن اللي اصلا هما في الاساس كاينين في الواقع ولكن غالبا ما كنمشيوش ليهم، وبعض المرات ما تيكونوش اماكن حقيقية ولكن اماكن اللي ديزاينينها باش نحطوا فيها شي اشهار مثلا، ولا نحطوا فيها شي produit اللي نقدروا نسوقوه. وكاين بزاف ديال التفسيرات اخرين اللي واقعيين اكثر ولكن عمرنا هضرنا عليهم في الواقع. يعني مثلا بحال شي مول قديم في ميريكان في شي ولاية بعيدة ولكن تسد وعمرو شحال مرة اخرى، ما كتفكرش كيفاش هو داير من الداخل ولكن انت مشيتي ليه فاش كان باقي محلول. كاين بزاف ديال التفسيرات واحدة اخرى اللي دخلنا اليوم عمرنا غادي نساليو. نقولوا لي نتوما شنو هما التفسيرات اللي كيبانوا لكم حقيقيين ديال ال backrooms؟ واش عمرك كنتي في شي couloir طويل وحسيتي بهذا الاحساس، ولا حسيتي بشي حيط يقدر يبلعك في اي لحظة؟ رد بالك فين كتحط رجليك المرة الجاية، الخلل في نسيج الكون يقدر يكون قريب ليك اكثر ما كتصور.